أنا صلاح محمود عبد الرازق عبد الهادي الزغبي من مطرية مركز ديكيلس، والد المتوفية في جامعة العريش. تمام. حصل إن هم اتصلوا بينا يوم السبت آخر النهار إن بنتكم تعبانة وبترجع في العناية المركزة. أنا كل تركيزي إن أنا أجيب بنتي وخلاص، بس ده اللي حصل. السبت يوم ما مات كلمت، قلت لها أنا محول لك 100 جنيه رصيد ومحول لك كارت، عاوزة حاجة؟ قالت لا يا بابا انا كويسه والفلوس وصلتني وانا صايمه وراح اجيب حاجه عشان افطر. البنت اللي قدامكم دي اسمها نيرة، وكانت طالبة في كلية الطب البيطري جامعة العريش، وتوفت في الكلية، والكلية طلعت بيان انها ماتت نتيجة هبوط حاد في الدورة الدموية. ولكن الحقيقة يا جماعة ان البنت دي انتحرت بحباية غلة. طب ليه انتحرت؟ عشان خلاف بينها وبين واحدة صاحبتها. واحد صاحبتها متفق مع واحد صاحبها، راحوا مصورينها في الحمام وبدأوا يبتزوا البنت ويخلوها تعتذر لهم في جروبات الدفعة، وبدأوا يبتزوها ويشخصوا عليها. فالبنت ما استحملتش، راحت واخدة حباية غلة وواجهت رب الكريم. الغريبة بقى ان الجامعة بدل ما تكشف الحقيقة، لا، الجامعة قالت اللي هيتكلم في الموضوع ده هنرفضه من الكلية، وطلعت بيان انها ماتت نتيجة هبوط حاد في الدورة الدموية. ووكيل الكلية بيهدد الناس ان البنت ابوها ظابط. المقاسي. وليه بنقول ان انت عايزين حق نيره، لدرجه ان راجل الاعمال المشهور نجيب ساويرس نزل بص بصوره البنت دي نيره وقال حقك يا نيره في رقبتنا وفي رقبتنا في المدينه الجامعيه بالطلب حتى قيام الليل. اللي اكتر واحده حافظه قران، المتدينه المحجبه، ايه اللي حصل لها وايه اللي خلى ده جايه من المنصوره رايحه العريش، فقاعده في المدينه الجامعيه. احنا عارفين غرف، فنيره قاعده مع بنت اسمها شروق وبنت اسمها ولاء ولا الاء وبنت اسمها مريم، هي اللي كانت بتصلي كل الطلب، وهي المحبيه بنتنا نيره وشروق ومريم والاء اتخانقت معاهم. نشوف بتعمل ايه؟ تخلي نيره في الحمام بتستحمى وتصورها، راح تصور زميلتها في الحمام وهي بتستحمى. حبيبي شاب اسمه طه، صورته ده طه، اولى كليه الطب بيطري، دكتور معاهم في الطب. قالت له خد يا طه صور نيره ايه ورينا هتعمل ايه. انا قلت له طه، قال لها اصبر. راح منزل بص على صفحه الجامعه على جروب اولى كليه الطب، انتظرونا مفاجاه من العار الثقيل، الاسلام في المدينه الجامعيه، هنوريكم الشيخ اللي حافظ القران، هنوريكم الست اللي بتصلي بالناس، انتظرونا. هدد البنت. قالت له طب خلاص اللي انت عايز. راح منزل بص اهو يا جماعه انا هنزل الصور والفيديوهات قبل الساعه 12. راح منزل بص طه الولد ده اهو يا جماعه الساعه لسه ما جاتش 12 وصاحبتنا جت تبوس الجدع وتبوس على ايدي عشان ما نزلش الصور. نفضل دلوقتي لسه ما نفذتش اللي احنا قلنا عليه. البنت نيره يا مريم، حقك عليا يا الاء، حقك عليا يا مريم، انا غلط، حقكم عليا، مش هعمل كده تاني، وعفى الله عن مسألة، اعفوا عليا، انا غلط. شوف الذل. كل المواقع منزله صوره الولد طه ده، ومنزله صوره البنتنا الله يرحمها نيره، ومنزله صوره شكور. ليه؟ تعال بقى اوريكم المستقبل والفيديوهات. خلي البنت تعيش على اعصابها. الطلبه كلهم قاعدين مستنيين الساعه 12 يوم الخميس هنشوف واحده يا جماعه حزم الله. الدكتور طه منزل حاجه تاني. فبقول لك احنا مش هنخليها السبت، احنا نخليها الجمعه. شوف بيلعبوا باعصابها ازاي. انا مش هنزل الصور السبت ولا الفيديوهات ده على جروب الجامعه، انا هخليها يوم الجمعه عشان لو ما عملتش اللي قلتها عليه لازم الدفعه كلها تشوفها وتعرف. بقول لك احنا مش هنخليها السبت، احنا ننزل الصور والفيديوهات يوم الجمعه عشان لو ما عملتش اللي قلت لها عليه لازم كل الدفعه كلها تتفرج عليه. فهو الدكتوره شروق بتقول له يا طه مش اخلاقنا كده، فطه رد على خلاص يا شروق نخليها الخميس علشان انا لا عندي لا اخلاق ولا دين، وانت فعلا ما عندكش لا اخلاق ولا دين. والله برافو عليك، انت عارف نفسك كويس. واحد بقى منزل يا جماعه حرام اللي بيحصل ده، والله العظيم الجامعه هددتنا ان ما حدش يتكلم. طه منزل بقى واحد قال له حرام عندي بتصلي بالناس، حرام عليك. قال له ايه؟ شوفوا يا جماعه طه اللي كاتب ايه. يا جماعه بلاش مواعظ والنبي، احنا مش كفر، احنا بس كنا عايزين نوريها نقدر نعمل ايه. وسبحان الله الساعه لسه ما جاتش 12 وجت تتذلل وتبوس على ايديا عشان ما ننزلش الصور والفيديوهات. احنا مش هنعمل حاجه، بس اديكي شفتي عينه من اللي ممكن اعمله فيك. وممكن نعمل ايه؟ خليكي في حالك ومالكيش دعوه بحالك، ومش هتلاقي مني وحش، ما تخافيش. احمد